هوائية. شباب، لازم نكون حاطين هنا طلقة. اول شي حاطين هنا طلقة، يعني مو نرمي، هسه نفتح، نحط هنا طلقة ونسحب. اذا ما لحقنا نسحب، حطينا طلقة وشفنا شي، نحط طلقة، تريد تسحب ساعة. هاي طريقة السحب. شوف، حتى لو شي يعني هيك لازم، بس انت مفضل هيك هنا ايدك تسحب وتروح هيك تنزل لي جوا وصعد. هسه سحب، واذا ما تصدقون شوف، اضغط على الزناد. هاي طريقة السحب. اعيدها مرة ثانية وتنزل. okay، هسه هي سحب، السحب شباب سوي هواية. اعيدها لكم همين البطيء، تكاضها هيجي او كاضها هيجي، بس هيك عم تنزلها. okay، شوف هذه اذا من كسر، خاصة هاي تاخذون خوش نوعية تنكسر. شوف هاي البرقي، شوف شباب، راح هذا هاي هيك يسوي تنزل. شباب، انت ايش راح تسوي؟ راح تدعم هذا، okay، راح تدعم هاي، راح تفتح، تدعم هاي وتروح هيك تسحب لي جوا وتصعد بطريقة بطيئة. وتسحب، بس هسه انا ما اسحب، بطريقة سريعة. وترمي. هسه هي سحب، شوف حتى حرك الكاميرا، شفتوا؟ هاي بيت. شباب، يا رب يعجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو سووا like، واذا ما عجبكم الفيديو سووا dislike. ويا رب تستفادوا من هذا الفيديو. لا تنسوا تسووا like واشتراك بالقناة و share للفيديو. هيجي.